ابطال، الحلاوة ديال الحياة هي تكون كبير وناشف، وماشي غير تكون انت كبير وناشف بوحدك، حتى الناس اللي دايرين بيك واللي كيعرفوك يكونوا كبار وناشفين، باش حتى لا تلاقيتو في شي بلاصة تعيشوا الحياه. المهم الدراري، جيتكم بواحد ال mini course اللي غادي نشرح لكم فيه exactement 6 ديال الخطوات بسيطة اللي تقدر توصل فيها ل 10 حتى ل 12% نسبه الدهون. واحد ال plan اللي هو بسيط، خاصك غير تتبعو شحال ما كان l'âge ديالك، 30، 40، 50. واحد ال plan بلا حرمان، غنوريك الطريقه، حيت ديما كنقول خاصها تكون lifestyle، ماشي programme تتبعو شهر شهرين وتمل منه وتعاود ترجع للعادات القديمة ديالك. programme كبير وناشف ماشي هو programme ديال ال diet او l'entraînement، programme كتبرمج فيه العقل ديالك ديال انك كتنسى داكشي اللي كنتي كدير، كتولي واحد الشخصية جديده. الطريقة كيفاش كتفكر، كيفاش كتعامل مع الماكله، كيفاش كتشوف الجسم ديالك في المرايه. المهم الدراري، تهليت فيكم بهذا ال course اللي غنعطيكم دابا. المهم اول حاجه نبداو بها، علاش خاصك تسمع ليا؟ coach ايوب كبير وناشف. كاينين اللي كيعرفوني bien sûr، كاين اللي ما كيعرفونيش. الى اول مرة غادي تعرفني، عندي 10 سنين ديال l'expérience. خدمت coach في المغرب، خدمت coach في الجابون، خدمت coach في ايرلندا، عندي بزاف ديال les formations. كنتريني بنادم، كنتريني بالابطال، كنتريني بالناس، كنتريني بالشخصيات، ممثلين هنا في ايرلندا. شنو اخر؟ كنشارك في بطولات بزاف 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 بزاف. والعامين الاخرى تخصص في ال online coaching، باقي كندير 1 on 1، كنمشي كنتريني بنادم 1 on 1، ولكن اغلبية ديال الوقت ديالي مركزوا على ال online coaching. okay، donc الا قلت لك شي حاجة راه انا دايرها، وحتى ال client ديالي نفس ال méthode اللي كنخدم مع ال client ديالو كنخدم بها انايا، هي اللي حطيت لك هنايا. donc انت تبعها وعيش، تبعها وعيش وكبير وناشف. اول حاجه نبدا لكم هنايا منين جاتني الفكرة ديال كبير وناشف. اول حاجه، كنت بحالي بحالكم، كنمشي la salle، كنتريني، باغي نكبر باغي نكبر، ولكن فاش كنجي نشوف راسي في المراية هنا، راه كبير ولكن مشحم، حناك منفوخين، ما كنبانش. هي فين قلت wait، هاد 20% نسبة الدهون ما خداماش ليا انا، ما كنشوفش راسي هنايا، كنشوف ال potentiel ديالي هو انني هو هذا اللي هنايا. هذه هي فورمتي، كبير ومشلخ وبلا حرمان، راه كناكل كاع داكشي اللي بغيت. غندوزو لتحت وغنوريكم كيفاش. 6% body fat. هنايا خدام في coach، كنقري الناس les classes، donc كنتحرك معاهم. نقدر نقول لكم اغلبية علاش كنت مشلخ بزاف، حيت يعني 6% normalement 10%، ولكن هادي 6%. كنقري les classes في الصباح وكنقري عاوتاني في العشيه، وفاش كنقري les classes كندير معاهم les classes، donc كنحرق بزاف، داكشي علاش. okay، perfect. هادي ما هادي كان خاصني غير اللون ونطلع نشارك في بطوله ونديها. donc درتها المرة الاولى، درتها المرة الثانيه، هنا كانت فيها 25% نسبه الدهون، نزلتها ل 10%. هنايا ما كنتش كنتريني بزاف اكثر من هكا، داكشي علاش l'entraînement مهمة بزاف. هنا كان ال summer body، اصلا هنا كنت مسافر، يعني فورما ديال الصيف. هنا كنت نطلع غير ب traction و les abdos كدا، باينة فورما طبيعية naturelle، ما كنتريني ما والو، غير في الدار. هنايا خدام، يعني ال profession ديالي هنايا صافي، كنفيق كنمشي la salle، كندوز فيه 10 ديال السوايع، كنجي كنتريني عاوتاني، donc حياتي كاملة la salle. bien sûr غادي نكون بحال هكا. by the way، طبيعي هادي، ما عمري استخدمت الهرمون انا، donc الا كتسولوا شي لعبه طبيعي. perfect. هنايا عاوتاني اخر مرة درتها، 30% نسبه الدهون، 8% نسبه الدهون. وماشي غير انا، بزاف ديال ال clients، غير سفيان حطيت صورته حيت هو اللي جا في بالي في هذوك الوقيته فاش كنت كنحط تصاور، هو اللي جا في بالي، mais كاينين دراري بزاف نفس ال méthode. سفيان 32% نسبه الدهون، ال muscle ما كاينش، شوف تبارك الله ولا وحش، 10% نسبه الدهون. donc هادشي اللي غنقول لك راه هو نفس ال plan اللي طبقت مع راسي، مع سفيان، مع ال clients الاخرين. step الاولى، master your calories. خاصك تكون عندك فكرة على ال calories اللي كتدخل، حيت شنو هو ال concept ديال ال calories؟ خاصك تعرف الجسم ديالك شحال كيحرق وانت ما كدير حتى شي مجهود، okay؟ وخاصك تعرف شحال الكالوري كتدخل، حيت الا ما كنتيش عارف غتولي ما عارفش راسك فين غادي، بحال واحد السفينة غادا ما صايقاش قبطان، ها غادا بوحديتها، غتضرب في شي صخرة ولا شي لعبه غتهرس. ولكن فاش كيكون شاد القبطان، ال capitaine. كتكون غادي وعارفه فين غادا وعارفه حتى الوقيته فين غادي توصل. Donc ال calories كيحدوا لينا واش غنزيدو في الوزن ولا غادي نقصو في الوزن. Okay، ضروري خصك تعرف كيفاش. ما تخافش، جبت لك كلشي. اسهل طريقه لحساب السعرات، كتدخل لهاد ال link هذا او نخلي لك في ال bio هنايا. كدير مثلا العمر ديالك 30 عام، الطول ديالك متر و80، الوزن ديالك مثلا 80، وهنا شحال كتريني من حصه. الا كنتي كتريني مرة واحدة حتى ثلاثة المرات في السيمانة كدير هادي، الا كنتي ما كترينيش كدير هادي، الا كنتي كترين ما بين 3 و4 هاد المرات في السيمانة كدير هادي. Very very active هي intense exercise، كتكون كترين بين 6 و7 ديال المرات في السيمانه. المهم حنا نقولوا اغلبية كيترينيو من 4 حتى ل5. هادي صافي، كدير كتحسب بحال هكا، كيخرج لك كيقول لك الا بغيتي تحافظ على الوزن ديالك كما هو، ها شحال خاصك ديال السعرات الحراريه، الا بغيتي تنقص 4 كيلو في السيمانة ها شحال خاصك، وإلا بغيتي تنقص نص كيلو في السيمانة ها شحال خاصك، وإلا بغيتي تنقص كيلو في السيمانه. هذه agressive، هذه شوية خايبه، هذه كاين فيها واحد الخطر ديال انك تفقد شوية من الحجم العضلي، حيت ال carb كيكون vraiment منعدم. Donc العضلات كيفضلوا الجلايكوجين، وفاش ما كيلقاوش الجلايكوجين كيمشيو كيهرسوا الاحماض الامينيه، يعني الهدم العضلي، باش يحولوها ل glycogène. Okay، ولكن كاين واحد الوقيته عاوتاني اللي الجسم كيفضل انه يستخدم فيها الدهون، يحول الدهون لمصدر طاقه. من بعد غادي نشرح كامل داكشي في الفيديو. Okay، دابا نرجعوا احنا دابا حسبنا calories ديالنا، احنا حسبنا calories ديالنا. Step 2، عرفنا الكالوري اللي خاصنا، عرفنا كلشي. دابا الدور ديالنا، ما تنساش، كبير وناشف. كبير يعني بغينا نبروتيكتيو ونزيدو من الحجم العضلي، خاصنا نحميو العضلة ديالنا ونزيدوها ماشي نفقدوها، وفي نفس الوقت burn fat، يعني نحميو ونزيدو من العضلة ديالنا وفي نفس الوقت نقصو من الدهون. كبير وناشف، كيفاش غادي نديرو لها؟ خصنا نعرفو ثلاثة ديال الحوايج. اول حاجة غنبداو بها هي علاش البروتين ضروري. علاش البروتين ضروري؟ البروتين هو اللي غادي يزيد لك من الحجم العضلي، هو اللي كيطلع لك ال métabolisme، حيت باش تهضم غرام واحد ديال البروتين الجسم ديالك كيحرق 14 calories. فهمني، انت كتاكل البروتين والجسم ديالك كيحرق. Donc البروتين بزاف عنده، هو ال number 1، هو ال bloc شي هو داك الياجور اللي كنبنيو به ولا كنفرقوا به الديور، فهمتي؟ ال bloc المهم هو البروتين. ال carb والدهون هذوك مصدر ديال الطاقه، غنوريك كيفاش غدير ليهم. دابا هنايا احنا عندنا مثلا voilà، هنايا خرجت لنا شحال من كالوري خاصنا. هنايا مثلا بغينا نقصو نص كيلو في السيمانه، عطاتنا 2108. 2108 غنجيو غنديرو ليها بحال هكا. غتقول لي دابا خاي ايوب، كيفاش غادي نقسموها ال macros؟ كاتب لك هنايا شنو ال calories اللي خرجوا ليك، كتحطهم في MyFitnessPal، هو غادي يوريك كيفاش. Voilà، MyFitnessPal، كاملين عندنا MyFitnessPal. كتدخل MyFitnessPal، كتكتب calories اللي عطاوك، هما هادو، ها هما غادي نكتبهم لك هنايا. مثلا خرجوا لك هادو، خرجت لك 2100. ال daily calorie كتكتب 2100. مثلا انا في ال système ديالي، ديال ال système باش كنخدم مع ال client ديالي، عندي هنا مثلا عندي كيفاش كنحسب ال macros ديالي. انا نوريكم MyFitnessPal حتى هو فيها بحالها، غير ما عنديش هنايا، خصني نوريها لكم في التليفون. Anyway، هادي ساهله، ماشي شي حاجه. كتكتب ال calories ديالك في ال daily calorie وكتمشي لل macros كتقسمو. مثلا ال macros اللي كنخدم مع الدراري، كاين اللي على حسب كل واحد والجسم ديالو، كل واحد والدهون اللي فيه، mais اغلبية كنخدم ما بين 30%، 30% بروتين، 50% كربوهيدرات و20% دهون. او لا، شنو كندير عاوتاني؟ كندير 40% carb و 40% بروتين و 20% دهون. Donc 40% بروتين، 40% carb، 20% دهون. والكالوري اللي كيخرجوا ليا، ماشي الكالوري، البروتين اللي كيخرج ليا وال macros، هو البروتين 211، الكربوهيدرات 211، والدهون 47. Okay، الا كانوا كيخرجوا لك مثلا 3000 calories، 3000 calories، bon. غيجيك البروتين 300 300، البروتين قاصح بزاف 300. واخا خرجت لك هنا 300، حاول تدخلها واحد 220 230. 300 بزاف صراحه، فهمتي؟ 300 بزاف. داكشي علاش البروتين صراحة ما كنطلعو غير الا كان شي واحد vraiment قال لي اخي ايوب بغيت agressif cut، بغيت نشف هنا، bien sûr خاصني نطلع عليه البروتين حيت كيكون ال carb ناقص بزاف. mais في هاد الحالة الا انت مثلا ال calories ديالك ما بين 2500 و 3000، البروتين لعب على 30% وطلع الكربوهيدرات ل 50% بحال هكا. صافي، دابا فهمنا الكربوهيدرات، البروتينات، الدهون، voilà. بالنسبة للبروتين كما قلت لكم هنايا، ما بين الا كنتي غتحسب بالغرامات وما غاديش تتبع MyFitnessPal، ما بين 2.2 غرام لكل كيلو من الجسم ديالك ولا 2.5 غرام لكل كيلو من الجسم ديالك. احسن مصادر البروتين، هنا كنخدموا بالبروتين الحيواني bien sûr، لانه الاحماض الامينية فيه كاملين. بروتين نباتي فيه احماض امينيه ما كاملينش، قلال. donc احسن مصادر بروتين غتبدا تخدم بالدجاج هذا bébé، طونه، الحوت الابيض، السلمون وال shrimp هو الجمبري والبيض وال Greek yogurt واللحم. هادو هما احسن les sources ديال البروتين اللي كنخدم بهم وكنصح بهم ال client ديالي. بالنسبة للمصادر ديال ال carb راه باينين: البطاطا، البطاطا العاديه، البطاطا الحلوه، الروز، الشوفان وال fruits bien sûr، ال banane وال fruits الاخرين اللي فيهم ال calories نازل، ال fraise، ال blueberry، المانغو. المهم داكشي راه باين بلا ما نهضر عليه، الكيوي والكيوي تا هو. voilà، step الثالثه، غنهضروا دابا على اهم حاجة هي resistance training. ما يمكنش نزيدو ال muscle بلا ما نتريني، وهادي راه ما كايناش. concept هو تزيد من الحجم العضلي وتدروبي ال body fat، هي تزيد من الحجم العضلي وتنقص من نسبه الدهون. كبير وناشف الدراري، راه كنقول لكم كبير وناشف راه هي الحل. هنا اعطيكم جوج ديال الانواع ديال التمارين، اعطيكم programme ديال 3 ايام في السيمانة و programme ديال 5 ايام في السيمانه. donc فاش كيجي عندي شي واحد وكيقول لي يا اخي ايوب انا نقدر نتريني غير 3 ايام، قاد ليا programme ديال 3 ايام، انا دابا عطيتك idée، فهمتي؟ تقريبا هادشي اللي كنخدم مع الدراري. انا كنقولوا لك دابا سير انت طبخو وطلع فورما. bien sûr الدراري اللي كندير لهم coaching ماشي نقول لهم هادشي، اعطيهم application عندهم كلشي، فهمتي؟ bien sûr ما غنعطيكمش نتوما كلشي الدراري عاوتاني، هو ما يمكنش، وما يمكنش. اعطيكم 90%، اعطيكم 90% الدراري، بقى لي نتريني بي. كنضحك كنضحك. المهم الدراري، علاش كندير هادشي اخويا؟ كنامن حاجة وحده: كل ما عطيتي ربي كيزيدك، كل ما عطيتي ربي كيزيدك. الا بقيتي مخبي المعلومات، او لا المعلومات خاصني نبيعهم، bro غتكون بحال عايش في واحد النقص، بحال انت ما عارفش، بحال هادشي هو راس مالك. هادشي اللي عطيكم انا راه ماشي شي حاجه، راه باقي اسرار. وملي كنعطي لل client ديالي، حيت كنديرو weekly call وكنبقاو نهضرو وكندخلو في ال détail ديال ال détail. bien sûr نتوما الدراري ما ندخلش معكم في ال détail بزاف، mais انا عاطيكم plan تبعوا طن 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 طلع فورما، فهمتي؟ donc bien sûr الدراري كيخلصوني على هادشي راه عندهم داكشي بوحديتو، وانتوما الدراري كنعطيكم عاوتاني النبذه، نفس ال plan، غير هما عندهم شي لعيبات زايدين. يعني هادو لي زايدين كيكونوا متخصص على حساب هذاك الشخص، فهمتي ال plan؟ كاين اللي مثلا باغي يتريني مثلا كان كيظهرو كيضرو، ما يمكنش انا نعطيه اي programme، خاصني نقاد ليه شي. المهم بلا نبقى. المهم الدراري، اللي عليا انا كنديرو، اللي عليا كنديرو. نتهلا فيكم الدراري. donc انت الا كتشوف راسك كتريني 3 ايام في السيمانه، ها ال programme ديالك، تبع معايا. غادي دير عندك انت day 1، day 2، day 3. النهار الاول غادي دير الصدر والكتاف وال triceps، okay؟ هما التمارين اللي عندك، دير لهم screen وسير طبق ليا مع راسك. عندك اربعة ديال المجموعات، les répétitions ما بين 8 و 12. كتبدا ب 12، كتبدا ب 12، كتعاود عاوتاني 12، كتزيد في الوزن، كدير 10، كدير 8، يعني 4، كتبقى غادي وكتزيد في الوزن، progressive overload. النهار الثاني كترتاح، النهار اللي من بعدو كتريني عاوتاني، هو ال day two، كيكون عندك الظهر و ال biceps. ها هو ال programme ديالك عاوتاني، سكريني وسير تريني به. 4 ايام في السيمانه، ماشي 4 ايام، اربعة ديال السيريات، نفس ما بين 8 و 12 العده. والنهار الثالث حبيبي كدير رجلين، legs day، رجلين و les mollets. كدير squat، Romanian deadlift، leg press، calves raise and leg extension. Leg extension quad مزيانه. Voilà، الناس ديال 3 ايام في السيمانه ساليتو نتوما. دابا غادي ندوزو الناس ديال 5 ايام في السيمانه. ها هو day 1، day 2، day 3، day 4 and day 5، 5 day split. الا باغي تريني 5 ايام في السيمانه، هذا هو احسن programme بالنسبه لك. غادي دير النهار الاول غادي دير الظهر، غادير احسن تمارين اللي كيخدموا بزاف ديال العضلات في تمرين واحد، okay؟ غادي دير ال deadlift، غادي دير ال pull ups، غادي دير barbell row، غادي دير lat pull down، وغادي دير T-bar row. هادو من احسن التمارين ديال الظهر اللي كيتارجيتيو لك الظهر من الفوق ومن الجناب ومن التحت ومن الوسط باش تكون عندك الظهر مشلخ. غادي دير اربعه ديال السيريات، 12 8 ديال العدات. كتبدا ب 12، كتبدا كتزيد عاوتاني 12، كتزيد في الوزن كدير 10، كتزيد في الوزن وكدير 8، 12 12 10 8. النهار الثاني غادي يكون عندك الصدر عاوتاني، احسن تمارين ديال الصدر: ال bench press، incline press، dumbbell fly، cable crossover و push up كتسالي بها. النهار الثالث كيكون عندك shoulders or arms، كدير overhead press وكدير lateral raises، كتاف من الجناب، وكدير face pull، الكتاف من اللور، وكدير ال biceps curl، وكدير triceps extension، كديرها بحال هكا ولا كديرها هكا من الفوق. والنهار الرابع عندك legs، الرجلين، كدير squat وكدير leg press وكدير Romanian deadlift وكدير leg extension وكدير hamstring curl. والنهار الخامس شنو كدير هنا؟ باش كتريني العضله جوج مرات في السيمانه، كدير ال upper body و les mollets. كدير ال upper body، يعني كتعاود العضلات ديال الفوق من جوج مرات. كتبدا ب les mollets هما الاولين، كتبدا ب les mollets هما الاولين، كدير عاوتاني seated calves raise، وعندك هنا جوج ديال les mollets، وكدير pull ups، push ups و dips، pull up، push up و dips ديال الظهر، وال push up ديال الصدر، وال dips حتى هي كتخدم لك الكتاف وال biceps وال triceps. مع العلم انه فاش كدير pull ups راه كتخدم ال biceps already، okay؟ يعني كتخدم ال biceps و الظهر، وفاش كدير push ups كتخدم الصدر و triceps، وفاش كدير dips كتخدم الكتاف والصدر من التحت و triceps. هذيك ال dips كيحقروها ولكن راه واعره، فيها بزاف ديال كتانجيجي لك ثلاثه ديال العضلات في تمرين واحد. Donc هذا هو ال programme، ها هو، سكرينيه سكرينيه وسير تريني به مع راسك، okay؟ دابا غادي نهضروا على step 4، smart cardio. شنو مناسب للناس اللي فوق من 30؟ بما انني كنخدم اغلبيه فوق من 30، اغلبيه كيكونوا خدامين النهار كامل، يعني سوا جالسين في البيرو سوا عندهم business ديالهم، donc ما كيتحركوش بزاف. هنايا خصنا نديرو واحد ال cardio اللي smart باش نتارجيتيو غير حرق الدهون وما نقيسوش الحجم العضلي، فهمتي؟ حيت كبير وناشف راه كنكبروا دابا. هادشي هادوك steps الاولين اللي هضرت لكم عليهم باش نكبروا، ولكن خاصنا نشفوا في نفس الوقت، donc خاصنا ندخلوا ال cardio، okay؟ و l'entraînement اللي هضرت لكم عليها كنطلعوا ال métabolisme، كنطلعوا ال métabolisme. L'entraînement كيفاش مديزاين انها تطلع لك ال métabolisme. كل ما طلع لك ال métabolisme الحرق كيولي طالع، كتولي ال cardio وما كتحتاجش تبقى دير ساعات ديال ال cardio، بحال مركب واحد الماشينه ديال الحرق عندك في الجسم ديالك، فهمتي؟ بالنسبه لل cardio ديال كبير وناشف كاينين جوج ديال الطرق، كاينه الخايبه وكاينه المزيانه. ماشي الخايبه ولكن على حسب كل واحد والهدف ديالو. نهضروا على شويه خطيره اللي فيها واحد ال risque، ال HIIT cardio، ديال انك تنقز وتبدا دير دوك ال rope، الكرده، المهم تبدا دير التمارين اللي vraiment sprint، فهمتي؟ ها هما مثلا speed running وال HIIT cardio. هذه امتى كيكون الخطر؟ فاش كديرها pre workout، يعني اول ما كتدخل la salle كتبدا تجري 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 وعاد كتريني. هذا غلط كبير. انت فاش كتبدا تجري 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 ما كتحرقش الدهون، كتحرق الجليكوجين. نعاودها، الغلط اللي كيوقع هو. الغلط اللي كيوقع اللي كيخليك تهدم العضلات هو فاش كتدخل la salle كتولي كتبدا تجري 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 تجري، دير cardio عاد باش كتمشي تريني، وهذا غلط كبير. انت فاش كتجري تجري تجري، الجسم ديالك كيستخدم الجليكوجين ماشي الدهون. donc انت فاش كتجري تجري تجري والجسم ديالك كيستخدم الجليكوجين كامل، فاش كتمشي تريني ما كيبقاش عندك الجليكوجين. شنو كيطرا؟ الجسم ديالك كيمشي للعضلات وكي break down الاحماض الامينية اللي هي كيهدم لك العضلات باش يحولها لجليكوز باش يقدر يتريني. donc هذا غلط كبير. شنو خاصك دير في الاول؟ خاصك اول حاجة دير هي تبدا ب l'entraînement اللي الجسم ديالك غادي يستخدم فيها الجليكوجين، ومن بعد الا بغيتي تحرق الدهون، ملي الجليكوجين ما كيبقاش، ديك الساعات الجسم ديالك كيمشي وكيحول الدهون لمصدر طاقه. وامتى كيقدر يديرها في واحد العملية اللي زوينه؟ هي فاش كدير ال cardio في low intensity، كتبقى كتمشى ولا كدير ال bike. donc هذا الغلط هذا بغيتك ت éviter، ما عمرك ما دير cardio قبل من l'entraînement. Fasted cardio هذا بوحدو ما نهضروش عليه، هذا بوحديتو. احسن وقيته ديال l'entraînement ديال ال cardio باش تحرق الدهون هي من بعد l'entraînement، ملي الجسم ديالك كيستنزف مخزون الجليكوجين كامل في العضلات، وانت كتكون دير واحد ال cardio اللي low intensity، كتبقى تمشى ولا دير ال bike. هنا الجسم كيكون مرتاح وكيكون في واحد ال fat burning zone. okay، يعني الجسم ديالك كيمشي كيستهدف الدهون اللي عندك مستوكيه في الجسم ديالك وكيحولها لمصدر طاقه، وهنايا انت كتحرق الدهون 100%. مزيان مزيان. step 5، اهم حاجة باش تكبر وتنشف، النعاس و stress. هاد الجوج العوامل خاصك ترد ليهم البال باش éviter stress والنعاس ديالك يكون مزيان. النوم خاصو يكون كافي، ما بين 7 و 8 ديال السوايع. الا ما كانش النعاس كافي، ال métabolisme كيهبط. الا ما كانش النعاس ديالك كافي، ال métabolisme ديالك كينزل ما بين 20 و 30%، يعني كتولي كتاكل غير شوية واخا هكاك كتزيد في الوزن، لحقاش ال métabolisme ديالك ما كيحرقش بزاف. وشنو كيوقع لك؟ هو الهرمون الكورتيزول كيطلع، هرمون الشبع كينزل. شنو كيوقع؟ كتولي كتجوع بالزربه، donc كتولي كتاكل بزاف، وبالتالي كتولي كتاكل اكثر من الاحتياج ديالك. داكشي علاش خاصك تفيكسي النعاس ديالك وال stress ديالك ما يبقاش. خاصك تلقى وسيلة اللي تبعدك من stress باش هرمون الليبتين يطلع، وفاش كيطلع هرمون الليبتين كتولي كتشبع مده طويله. هرمون الليبتين كيكون طالع يعني ما كيجيكش الجوع، كتنسى شي حاجة سميتها الجوع، يعني كتنسى انك تاكل اكثر من الاحتياج ديالك. هرمون الجريلين اللي هو هرمون الجوع كيطلع، وهذا خايبه. donc فاش كيطلع هرمون الجوع شنو كيوقع؟ كتولي كتاكل بزاف، كتولي كتاكل بزاف، وفاش كتولي كتاكل بزاف كتولي مدخل بزاف ديال ال calories، والنتيجة هي الجسم كيولي كيحرق غير شويه، كتولي كتاكل بزاف، والنتيجة كتكون كارثيه، كتزيد الدهون اكثر من العضلات. voilà، هنا جينا النهايه. هنا واحد البونيس. شنو هو هذا البونيس؟ غنشرح لكم بالنسبة لل suppléments شنو خاصك تستعمل. الكرياتين كيعطيك القوة ولا كيعطيك ديك ال ATP، ديك l'énergie ديال انك تدفع مزيان. كرياتين مهم بزاف، بلا ما نقولوا شنو كيدير، كيحبس الماء داخل الخلية العضلية وكيعطي واحد ال look، واحد الحجم كبير، بلا ما نهضروا على هادشي هذا بزاف. ال whey هو اللي غادي يعاونك تزيد من الحجم العضلي، donc ال whey ضروري للبناء العضلي. ما كنقصدش ال whey زعما ضروري البروتين. الا كنتي كتدخل الاحتياج ديالك من البروتين okay، الا ما كنتيش كتدخلو وكتبقى ناقصك 50 غرام في النهار، حاول تدخل ال whey. الكافيين هو اللي كيعطيك الطاقه باش انك تريني، باش تكون مركز. multivitamines مهمه، خصوصا الا كنتي في ال diet كتكون الخضار والفواكه قلال، فكيخصك الفيتامينات. اشواغاندا مهمه، المغنيسيوم مهم، والاوميغا 3 مهمه. هاد الثلاثة هادو من الاحسن انا كندخلهم بعدا بالليل، كنصح ال client ديالي يدخلهم بالليل. okay، انا كندخلهم بالليل، خدامين ليا، خدامين ل my client. donc yeah، هادو الصباح، الكافيين بعدا الصباح bien sûr، créatine قبل l'entraînement وبعد l'entraînement، ونهار الراحة تقدر تدخل الكرياتين في اي وقت، ماشي بالضرورة شي زعما شي وقت معين. okay، هنايا غادي نقول لك الاخطاء اللي خاصك تجنب. خاصك تجنب تقلل السعرات الحرارية بزاف. حيت غادي تضر ال métabolisme ديالك. وفاش غادي تضر ال métabolisme ديالك، هو اللي هضرنا عليه قبيله، ال métabolisme ديالك غادي slow down، ما غاديش يبقى يحرق لك بزاف، غتولي كتاكل شويه، واخا هكاك الجسم ما كينقص ما والو، كتولي مخربق، كتقول انا منقص ال calories، منقص هادي، منقص. راه bien sûr منقص بزاف ال calories، فين باغي تموت؟ من الاحسن في هاد القضية هادي حاول دير carb cycling. تقدر دير carb cycling، انك تبقى تسايكلي ال carb، مرة مرة high carb، مرة low carb، فهمتي؟ لعب بال carb باش ديما تخلي ال métabolisme ديالك ماكتيفي. اخطاء اللي خاصك تجنب: cardio بزاف ساعات، 5 السوايع، 2 سوايع، لا. cardio 30 دقيقة، 20 دقيقة post workout مزيانة، كافية كل نهار ولا من بعد كل حصة. تقدر دير 10K، 10,000 خطوة، steps. المهم 10,000 خطوة، 10K. المهم 10,000 خطوة في النهار، 10,000 خطوة كتعادل 500 كالوري. يعني إلا تمشيتي 10,000 خطوة في النهار، قسمها 5000 خطوة الصباح، 5000 خطوة بالليل، فهمتي؟ الا كنتي كتريني بدون programme، بلا خطة، bien sûr هادي غلط خاصك تجنبو. déjà عطيك programme هنايا، ها هو، فين هو؟ déjà عطيك programme هنايا، ها هو، قدو قداش. donc ما تقولش لي ما عنديش، ما عارفش. ها هو programme عطية لك، تبعو، سير تريني على راسك. الغلط الاخير اللي كيوقع هو عدم التقدم، عدم تتبع التقدم. يعني ما كتراكيش ال progrès ديالك، ما كتراكيش الاوزان، ما كتراكيش الوزن ديالك، ما كتصورش، ما كتشوفش واش غا كاين développement ولا لا. هي غادي مدرم كتريني وصافي. لا، راه خاص كل سيمانه تصور وشوف شنو الحاجة اللي خاصك تركز عليها باش تكون متاكد راه كاين تقدم. كبير وناشف، راه هادشي هذا كامل دابا انا باش صارعوا جامعوا في système هنايا. بحال دابا دو ال clients ديالي هنايا عطيهم كلشي، هذه هي l'application ديالهم، عندهم l'entraînement، عندهم كنتراكي ليهم الاوزان، ال cardio، كنتراكي لهم الوزن من نهار بداو تلاش، ال calories، ال macros، ال diet ديالهم، شحال دخلنا ديال ال calories وال macros، كلشي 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 كلشي، ال habits، فهمتي؟ ما يمكنش. داكشي علاش كتشوفوا اي واحد خدم معايا، boum، كيوصل لل progrès، كيوصل لنتيجة زوينه، حيت عندي داكشي، عندي système، ماشي هي كنقدرو، عندنا système كنتبعوه. شي اي نتيجة هنا بانت لك الفوق شفتيها، يعني اي واحد شاف هذا الفيديو هذا قادر يوصل لهاد النتيجة هذه، حيت باش وصلنا لهاد النتيجة راه درت نفس ال méthode، درتها معايا انا، درتها مع سفيان، درتها مع الدراري الاخرين كاملين. مازال الدراري، كاين شي دراري لا بداو معايا باقي الا خدامين، غنشوفوا ال transformation ديالهم حتى هما، غنديروهم هنايا، غيدوزو معانا حتى هما في التلفازه. Who for؟ شكون بالنسبة لهذا ال programme، شكون اللي غيقدر يتبعو؟ اي واحد. voilà، رجع هاد ال programme دابا ولا هاد ال méthode ولا هاد الكبير وناس في ال système اللي وريتك انا، ديال اي واحد بحالي، بحال اي واحد كان déjà كيتريني ماصي ولكن ما عمره ما وصل للجسم المثالي اللي بغا، كيماصي ولكن مشحم، كيماصي ولكن مشحم، كيماصي ولكن مشحم، وبغى يولي كبير وناشف. هذا هو ال programme اللي خاصو. ولكن اول حاجة خاصو ما يكونش باغي نتيجة في شهر، ال qualité كتبغي الوقت. هذا كيخصو ما بين شهرين و 3 شهور، خاصو يكون sérieux، خاصو يحسب macros ديالو خصوصا في الايام الاولى باش يكون عارف راسو، يتراكي ال progrès ديالو، يدير cardio وينعس واحد 8 حتى 6 ديال السوايع، okay، ويكون sérieux، يكون جدي. ديك اللعيب ديال غيدخل على programme غيتبعو، ماشي يبقى يزقل يومين الا حس براسو مثلا ما عندوش ال moral ما يمشيش. لا، راه خاصك تبروغراما ديال انك تقول شوف انا انسان جديد غادي نولي كبير وناشف، وباش نولي كبير وناشف راه خاصني ندير بحال الناس اللي كبار وناشفين. واحد كبير وناشف راه ما غيزقلش ال workout ديالو، ما غيزقلش ال diet ديالو، ما غيزقلش ال cardio ديالو، ما غيزقلش l'entraînement ديالو، ما غيزقلش النعاس ديالو. donc انت الا انت مثلا هنايا okay وبغيتي وبغيتي تبان هنايا summer body، فورما naturelle، طبيعيه، يا سلام، راه خاصك دير بحال هاد الشخص هذا. هنايا انا كنت مسافر ياك، وكنتريني غير في الزنقه، غير يعني فهمتي، مسافر يعني ماشي في la salle ولا، كنترينا في الدار، push-up كذا. شوف فورما كيفاش داير، بلا pump بلا والو هنايا، okay. يعني راه ما كناكلش اي حاجه، كناكل ثلاثة الوجبات في النهار، ضروري خاص يكون بروتين، ice cream يقدر يكون مرة في النهار حيت هنايا كاين الصيف، يعني ضروري ice cream. هنايا عاوتاني نقدر نقول لك هنايا مدوز نهار كامل في la salle، ف bien sûr مشلخ ناشف. هنا عاوتاني كبير وناشف، يعني فهمتي، كتولي كتوصل لواحد ال level ديال صافي، كتولي حياتك كاملة وانت كبير وناشف. حتى لا نسيتي راسك واحد الشهر شهرين، خرج لك plan ولا هادي، راه عندك système دغيا غادي ترجع. حيت الدراري لاحظتوا راه نفس ال système اللي طبقت على راسي فاش انا جيت وقلت كبير وناشف. راني مخترع كبير وناشف، يعني شفت plan، كاين واحد البلاصة ضراتني، خاصنا نلقى ليها الحل، هي اللي لقيت ليها الحل، وهي اللي بزاف ديال الناس عجباتهم وبغاو يخدموا بها. donc bien sûr ماشي اختراع bien sûr، ولكن حاجه وحده خدمات ليا انايا، bien sûr كنبارطاجي مع الدراري، غتخدم ليهم حتى هما. donc الا كنتي sérieux وباغي تكبر وتنشف، طبق هاد المعلومات اللي قلت لك. الا كتشوف راسك معكاز وخاصك ضروري شي واحد يبوشيك، مثلا انت راه باغي تطلع فورما ولكن باقي ما عندكش داك ال discipline، هنايا نقدر نقول لك انا هو الشخص المناسب اللي غادي نعاونك، اللي غادي نبوشيك، اللي غادي نغير لك ال mindset ديالك، كيفاش غادي نولي نخليك تشوف الشخصية الحقيقية ديالك اللي انت باقي ما شفتيهاش. بحال دابا انا هنايا راه كبير وحناكي، ولكن راه الداخل ديالي كاين واحد البطل، كاين واحد الشخص اللي كبير وناشف، تا غيرت العقلية ديالي عاد باش شفتو. نفس ال plan عاوتاني، ها انت شوف، كنت انا باقي صغير، شو كي كنت باقي على بالي انا راه ماسي، شو غيرت العقلية ديالي، شو كي وليت. شوف عاوتاني هنايا كان وقع لي واحد ال plan، تهرس في يدي وكذا وقطعت la salle، واخا هكاك كنت كنمشي. هنا راه في la salle وكنت شوية مديبريمي، باينة فيا صاحبي dépression باينة فيا، فهمتي، واش باش يمشي لك الصباع صاحبي يتهرس، هذا هو، وما تقدر لا تخدم لا، وفي الغربة وهذه راه فهمتي صعيبه. donc باينة فيا ديبريميت. وهنايا كنت مشيت la salle وكنت ندير اول حصة من بعد ما قطعت، فهمتي. من بعد عاوتاني ها انت العقليه، شي كلشي هنايا. une fois كتولي كتكون عندك عقلية مزيانه، قادر انت تتحكم في المستقبل ديالك، كتقول ها شنو بغيت وها شنو بغيت وها باش ها شنو خاصني ندير باش نوصل لداكشي اللي بغيت، صافي كتطبقو كتوصل من الاخر. donc اي واحد كيشوف راسو sérieux وباغي investir في راسو، coaching الدراري ماشي فابور، فهمتي، راك وقتي، l'expérience ديالي كاملة كنعطيها لك، فهمتي. كيكون الواتساب كنتبع معاك حتى توصل للهدف ديالك، كتكون بيناتنا مكالمة اسبوعيه، فهمتي، يعني كنبقى شاد لك بيدك حتى توصل للجول ديالك. بالنسبة les programmes اللي كندير، ما كاينش شهر، ما كاينش شهرين، حيت هادي transformation، راه كنخدم لك اول حاجة هي العقل ديالك، عاد باش كنشوفوا الجسم، حيت الا فيكسينا هذا boum كلشي. راه نقدر نخدم معاك في شهر شهرين نحول لك الفورمة ديالك، ولكن انت العادات ديالك باقي عندك عادات قديمه. donc une fois نوصلوا للجول ديالك كتولي ترجع دير داكشي الاخر. فاول حاجة كندير لك انا كنشيفتي لك ال mindset ديالك، كنخليك تنسى داك خونا القديم اللي كان مخليك غليظ وهو السبب اللي مخليك في ديك الفورمه، كنحيدو، كنساو، كنانستاليو واحد الانسان اخر جديد اللي كبير وناشف، فهمتي. انت une fois كتيق راسك وكتشوف ال potentiel ديال انك راه انت كبير وناشف، غير باقي ما وصلتيش لذاك ال level، صافي كتقول الا ايوب دارها ولا بزاف ديال الدراري ديالو داروها، حتى انا غادي نديرها باش احسن مني. راه كاملين بحال بحال، كاملين انا عندي عقل، نتوما عندكم عقل، كاملين بحال بحال، غير انا كنطبق المعلومات وانتوما bien sûr ماشي كلشي ما كتطبقوهاش. وهذا الشيء علاش انايا coach صاحبي، راه باش راه كاين فرق ما بين personal trainer و coach. coach كيكون مداوز هادشي كامل اللي انت يلا غادي تدوز منه، donc عنده expérience، زائد اي مشكل طحتي فيه كيلقى لك الحل، زائد كيبقى شاد بيدك. شحال من دري كيصيفط ليا message: خاي ايوب، اليوم ما كنحسش براسي مزيان، واش نهاني نمشي la salle؟ كيهضر معايا الدري، كنشيفتي ليه ال mindset ديالو، كيمشي ومن بعد الحصة كيقول لي: خاي ايوب، والله الا شكرا بزاف، كنت غنضيع هاد الحصه، ها ال moral ما كانش عندي. فهمتي؟ راه الاهمية ديال ال coach الدراري باقي ما عارفينهاش. المهم anyway الدراري، كان هذا هو الفيديو كبير وناشف. ولا كنتي sérieux باغي تبدل الفورمة ديالك، transformation كنقول هادي، حياتك غادي تتبدل، بنادم غيشوفك غيقول واو. حجز مكالمه، تلقى ال link لتحت. 2026 تكون انت كبير وناشف. Peace الدراري، نتمنى الفيديو يعجبكم. خليو لي commentaire الى عجبكم هذا ال style هذا.